السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم محمد الدين. طبعا اكو موضوع بعض الشباب المقطمين سووها بلا ملح. يعني هسه حكاية تحكيها من تقول والله ما اتزوج البنات مو راحة، والله ما اتزوج البنات ما بيهن امان. زين، اختك، امك، بنت خالتك، بنت اخوك، بنت عمك، بنت اختك، بنت عمتك، هم مو راحة؟ لو ذن خط احمر تاج راسي. عيب، استحي. يعني انت شفت لك وحده نشر صورتها على الانستغرام ولابسه الحصر والصلوخ، عبالك البنات كلها مثلها مقطمه؟ شفت لك وحده سقط وسليته مثلك بالجامعة تداوم لابسه حصر تستعرض بجسمها، عبالك كل هالبنات هيجي؟ زين، شفت لك وحده تدز صورها بالتليجرام وصلوخ وبصمات انحرافيه غمه مثلك والله مطيحها مثلك، عبالك كل البنات هيجي؟ لو ما اغم مكاولي ما تقول هاي الحكاية. خوش، والله يطيح حظكم وش وقت تنقرضون، وعيب عليكم تحجون هذا الحكي. والله ما اتزوج. هاي طبعا للغمان، انا هذا الفيديو اصلا مو للزينين. تحياتي للشباب الزينين. المهم اتمنى يصير براسكم خير، يعني انتم من امثالكم البنات خربت سمعتهم. لو ما انتم سمعتكم زفت وانتم سقاطه وسلايته ما تحجون هذا الكلام، تحجون كل حكاية اكبر من جسمكم واكبر من راسكم. شوية خلوا الحكاية لها هيبتها. والله ما اتزوج بنات مو راحة. كافي عمي، كافي كافي.